السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بطريقة جديدة سنتعلم كيفية رسم الصحراء في المناظر الطبيعية، والدرس خاص للمبتدئين، فما تمشيوش بعيد وتبعوا معايا. الدرس سهل ورائع ومهم، واللي باقي ما اشتركش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس والضغط على لايك والبارطاج، وهيا بنا نتوكل على الله. في البداية اللون الأزرق والرمادي وشيء من البنفسجي، ولاحظوا المساحة اللي لونت. أقول دائما ندير فرشاة عريضة في الحائط أو الرولو. لاحظوا الآن تأطير وتخطيط المنظر. غندير تلال رملية مباشرة مع نقطة التقاء اللون الأزرق مع الخلفية. ولاحظوا التلال كي دايرة تلال متداخلة، غتكون كلها رمل، وغنلونها بالأسود والبنفسجي والأحمر. لاحظوا درجة اللون ولاحظوا الفرشاة، وممكن نجيب فرشاة عريضة كبيرة. كما أقول دائما كنختار فرش متوسطة لأنها كتساعدني وكتكون خفيفة في العمل. لاحظوا المساحة اللي غنلون، وغادي نحاول نخطط ما تبقى من ألوان الإضاءة في هذا الرمال بالفرشاة. لاحظوا كيفاش غندير بالفرشاة بعد ما غنلون هذه المساحة كلها اللي على اليمين. بطبيعة الحال خليت الفوق واحد التلة رملية خليتها، غندير فيها لون آخر. نبدأ الآن الراعي للأبعاد ديال المساحة ديال الإضاءة. لاحظوا كيفاش غنخطط بالصباغة. المساحة كلها اللي غنلون نحددها بالصباغة. لاحظوا لأن الرمال غتكون جزء مضيء وجزء مظلم. لاحظوا المساحة المظلمة كلها غنخططها باللون. نعطي المساحة كلها المظلمة غتكون على الجهة اليمنى، نفس الطبقة ديال اللون. ما غاديش نغمق اللون، غنمشي بنفس الطبقة لأن هذا المستوى ديال اللون غيتعمم في اللوحة كله. ولاحظوا المساحة اللي ظلت. الآن غنجيب اللون الأوكر، أصفر أوكر أو الأصفر كريم مع الأصفر الحامضي، وغنبدا نلون في المساحات اللي بقات ديال الإضاءة. لون رملي كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للتلوين نمشي مع الإطار اللي خططت ما نفوتوش باش يبقى المنظر عندي مضبوط ونبقى مضبوط في العمل ديالي. لاحظوا عملية التلوين. اختاريت فرش مسننة لأن الزوايا ديال التلوين هنا ضيقة، ضروري خاص تكون الفرشاة حادة باش تحدد لي اللون وما نقيش اللون ديال الظل. نبقى غادي دائما مع المساحة ديال الضوء واللون الأصفر لأن هذا اللون حساس. لاحظوا اللون كيفاش داير، أصفر حامضي مع أصفر كريم، كيعطي لون ديال الصفرة رائع. الأصفر فاقع جميل وكينسجم حتى مع لون الظل. ولاحظوا المساحة ديال التلوين. حاولوا تنتبهوا لأن هذا الدرس خاص بالمبتدئين، درس بسيط رغم التفاصيل اللي كاينين في اللوحة وفي المنظر. بعد ما لونت اللون ديال الظل ولون الضوء غنمشي الآن رسم السحب. اللون الأبيض نفس الفرشاة اللي لونت بها غادي نرسم بها السحب. لاحظوا العملية وكنخربش كما يقال باش ندير موتيف ديال السحب، كأن الفرشاة تلعب في يدي بطريقة عشوائية، ولكن كنمشي دائما مع الإطار ومع الشكل ديال السحاب اللي حددته وحاولت نرسمه. لاحظوا العملية كيفاش كنلعب بالفرشاة. دائما الفرشاة ما كنخليش لها اتجاه واحد وما كنخليش لها مثلا عملية وحدة، حركة وحدة. ضروري كنلعب بالحركة ونقلب الحركة باش تعطيني الموتيف ديال السحاب. وهذه المسألة دائما كنقولها لأحبابي لأن عملية رسم السحب كتبغي شيئا من الخفة وشيئا من التقنية والذكاء فقط. لاحظوا العملية. كنجر جرات ديال السحب. السحب تختلف دائما، كاينه سحب دائرية، سحب مسطحة، سحب ملولبة، وهكذا. كل سحاب كيقتضي مني عملية وحركة. لاحظوا الحركة ديال رسم السحب. كنجر الفرشاة ونحاول نزيكزاكي بالضربات باش ندير هاد العملية. اللون أبيض فقط، ثم نجيب اللون البنفسجي
ونديرو من الجوانب ديال هاد المساحه ديال السحاب اللي رسمت. نحدد السحاب ونحدد اللون البنفسجي من الجوانب وندمج باليد ديالي او بالاصبع. لاحظوا لان هاد اللون غيعطي انعكاس ديال الخلفيه اللي كاينه في لون السماء. خلفيه راه بطبيعه الحال فيها الازرق والرمادي والبنفسجي. نحاول ندير كاطار بالبنفسجي هاد المساحه ديال السحاب كلها باش تبين الانعكاس. جوج عمليات فقط ساهلين كيف ما كتشوفوا احبابي. ثم نبدا الان في تفاصيل الرمال. اللون اللي درتو الاصفر نفس الدرجه. غنمشي الان نبدا نحدد في الاضاءه في المساحه اللي فيها الظل، وراني حددت البلايص اللي غنلون بقلم الرصاص. ممكن تحددوا باللون مثلا. لاحظوا التحديد اللي درت وكيفاش جبت فرشاة الانجولو باش تحدد ليا بالضبط المساحات اللي غنلون باللون الاصفر، باش تبدا تبان ليا تفاصيل ديال المنظر اللي غادي نرسم ديال الصحراء كما سترون. ونبدا خطوه بخطوه ثم نحدد اللون الاخر كذلك شبه مثلث في هذه المساحه، تلال بعيده. غنحاول نلون جزء ونخلي جزء مظلم. وبهذه العمليه غادي نمشي في التفاصيل ديال المنظر كامل. نجيب الان اللون بني. اللون بني درت فيه اللون الاحمر واللون الاصفر واللون الاسود وشويه الابيض اعطاني هذا اللون، وكذلك الاصفر باش يوصل لهذه الدرجه. لاحظوا ونحاول نحدد اللون بالفرشاة من الجوانب ديال اللون المظلم ونجيب اضاءه من تما نضرب باضاءه. لاحظوا عمليه الادماج بالاصبع كتعطي واحد الرفلي جميل ورائع. كتدمج الصباغه واللون في اللون اللي مظلم، اللون البني اللي قاتم كتدمج معاه ديك الحركه ديال اللون. كذلك هنا لاحظوا الانسيابيه ديال الرمال. الان غنبدا نحدد في اشكال الكتبان الرمليه اللي كاينه في المنظر. لون برتقالي هذا وضفت عليه اللون البني. برتقالي يعني نفس الدرجه ديال الاصفر، ضفت عليها الاحمر وضفت عليها شيء من اللون اللي كاين في الظل، عطاها الدرجه خفيفه. ونحاول نحدد كتبان رمليه كتبان مضيئه لها درجه من الاضاءه بنفس الفرشاة. ولاحظوا التحديد وراني محدد كما قلت بقلم الرصاص كاع الزوايا اللي غنعطي فيهم الاضاءه في هذه المساحه المظلمه. لذلك غتسهل عليا عمليه توزيع الضوء. كتبقى ليا اختيار الدرجات ديال الالوان. هنا غنلعب تقريبا بثلاثه الالوان، اللون البرتقالي واللون البني واللون الاصفر ضروري غندخلو حتى هو. وفي الاخير غادي نشوفوا الالوان اللي غنوزع في الاضاءه الاخيره اللي غتكون هي لون اصفر حامضي مضيء واللون الابيض. لاحظوا المساحه اللي خاد اللون البرتقالي. هنا غنحاول دائما نعطي المساحه ديال الاضاءه فقط فين غتنتهي الاضاءه. الان اللون الاصفر ولاحظوا الدرجه ديال اللون، ضفت ليها شيء من البني قليل من البني. لاحظوا هذه الدرجه كتختلف على الدرجه اللي على اقصى اليسار باش يكون دائما اللون متماسك. ضفت اللون البرتقالي لتحت لان تدرج لوني هنا غيعطيني مساحه ديال الانعكاس الضوئي والتدرج ديالو في الكتبان الرمليه. ضفت الاحمر، اللون الاحمر باش يعطيني هذه الدرجه. ثم ندمج، نجيب الفرشاة وندير نفس الطبقه الفوق ثاني في التلال الفوق وندمجها باليد ديالي وبالاصبع. لاحظوا عمليه سهله. نرجع الان العمليه الاولى وندير نفس الطبقه في الكتبان اللي في خط الافق، ندمجها بالاصبع، ندير اللون البرتقالي في المساحه ديال اللون الاصفر في خط افقي مائل. ولاحظوا العمليه اللي كندير، كنسرع الضربات باش يذوب اللون في اللون، ثم ندمج المساحه في نقطه التقاء اللون الاصفر والبرتقالي. كذلك غندير واحد الكتبان هنا باللون الاصفر تحت المساحه المظلمه
باش يبان كذلك واحد الانعكاس ضوئي في هذه المساحة. لاحظوا، وضفتها بنفس الفرشاة لون أصفر، نعطيه مساحة لتم ونبدأ ندخل ليه اللون البني. لون بني ضروري درت ليه البرتقالي، خففتو بالبرتقالي ونديرو على الجوانب. لاحظوا المساحة اللي غياخد، ضروري غنلعب بالألوان هنا باش يبان واحد التماسك لوني في الكتبان الرملية. نحاول نضيف هذا اللون من الجوانب، لأن الانعكاس ديال الظل كيكون دائما جاي من التحت ومن الفوق، كتبان متماسكة فوق تحت كما ترون. نعاود نكرر اللون ونمشي كذلك الجهة الأخرى ونوزع لون برتقالي. لاحظوا المساحات اللي فيها الإضاءة أو الانعكاس الضوئي، هذا لون برتقالي خالص. نحاول نوزعه كذلك بهذا الشكل، ونجيب كذلك نفس الطبقة نحدد بها واحد المساحة ديال اللون تحت. لاحظوا كيفاش غادي نوزع اللون البرتقالي هنا في هذه المساحة وندمجه بالأصبع، ونحاول نكرر اللون مرة أخرى. وهذا التحديد دائما غنمشي عليه طيلة هذا الدرس، ونضيف اللون البرتقالي خفيف كيف ما كتشوفوه على المساحة، ونعاود ندير البني باش نداخل الألوان، والعملية كنسرعها. ثم اللون الأصفر لتحت باش يعطيني إضاءة، وندمجه بالأصبع ونعاود ندمج بالفرشاة. ثم ندير مساحة أخرى للون الأحمر في الكتبان المنعكس عليها الإضاءة. لاحظوا اللون الأحمر كذلك غادي ندخله أحيانا باش يبان تا هو، لأن نصيبه في اللوحة كاين وبين لون برتقالي مرة أخرى في المساحة اللي فيها اللون الأصفر. ولاحظوا الضربات الآن، غادي نغير الضربات لأن هاد الكتبان كتبان صغيرة بحال الشذرات والنترات ديال الرمال منعكس عليها الضوء، وندمجها بعملية خفيفة. لاحظوا العملية اللي درت باش نبقى محافظ عليها وفي نفس الوقت تدمج مع اللون الأصفر. عملية سهلة خفيفة حققت لي واحد الانعكاس ضوئي وظل ترميد في المساحة الصفراء. كذلك بالنسبة للتلال اللي في المساحة على أقصى اليمين، ندير اللون البرتقالي وندمجه بالفرشاة. الآن غنبدا نخفف في اللون، غندير لون أصفر وبرتقالي على كل رأس كتبان رملية. كل مساحة ديال التلة غنضيف لها اللون ديال الإضاءة. لاحظوا وندمجه بالأصبع في عملية خفيفة. لاحظوا، ودائما نوزع في المساحات اللي فيها لون الظل. كذلك واحد المساحة هنا تحت الكتبان مباشرة بنفس الطبقة ديال اللون، وضفت لها شيء من الأصفر باش تعطي هاد الخفة في اللون، لون خفيف ومضيء أكثر. ودائما الإدماج بعملية حركة الأصبع كما ترون. ثم اللون البرتقالي مع الأصفر، يعني خففت من اللون البرتقالي باش ندير إضاءة في المساحة ديال اللون البرتقالي والبني. نبدأ الآن نخفف الألوان ونحاول ننسجم ما بين الألوان. لتحت درت لون بني لأن المساحة لتحت مظلمة، غيكونوا فيها حتى الألوان ديال الإضاءة فيها شيء من الظلمة. كذلك اللون البرتقالي على المساحات الأخرى. غنبدأ نأكد الآن في الألوان ونعطيها إضاءة بإضافة اللون الأصفر. الآن جاءت عملية توزيع الإضاءة الأخيرة. هذا اللون حامضي، دمجت اللون الأصفر مع الأبيض، أعطاني هذه الدرجة. لاحظوا أصفر مضيء جدا. نبدأ نعطي إضاءة للكتبان الرملية في المساحة اللي فيها الإضاءة. ولاحظوا كيفاش كان ندير الانسيابية ديال الفرشاة، كيفاش كتعطيني بلمسات خفيفة الإضاءة. نجر جرات باش تعطيني حتى الشكل ديال الكتبان الرملية. هذه كتبان كتبان كلها محددة في المنظر، وهاد العملية ديال الإضاءة كتحدد لي حتى الشكل ديال الكتبان الرملية. إلا لاحظتوا المنظر يتغير برمته مع هاد الضربات الأخيرة، لأن السر في هاد العملية الأخيرة ديال الإدماج كيتحدد الشكل ديال
الكتبان الرملية بهذه العملية ديال الإضاءة الأخيرة، خصوصا من غنبدا نوزع في اللون الأبيض. والفرشاة هنا تلعب دور دقيق من الجوانب، وعندها رأس مسنن كيحدد لي حتى الشكل. شوفوا الآن الإضاءة من فوق الكتبان اللي على أقصى اليمين الفوق كذلك كتعطي الإضاءة، وهذا اللون كيتماسك مع باقي المنظر، يعني كيتجر اللون إلى المنظر. كذلك المساحة اللي فيها اللون البني والبرتقالي نوزع هذا اللون باش يجر لي المساحة ديال الإضاءة نحو المساحة ديال الظل، ويبان المنظر متماسك كما ترون. لاحظوا بجرات خفيفة كنحدد الشكل ديال الكتبان الرملية، وكنجر المنظر نحو بعضه البعض، يعني كنحاول كما يقال كنخيط في المنظر بهذا اللون. لاحظوا التوزيع بنفس الطبقة ديال اللون، نحدد دائما اللون ونعاود نكرر اللون، لأن هذا اللون مع القوة ديالو كيبدا يظهر المنظر الطبيعي. نعاود نكرر دائما العملية ديال توزيع هذا اللون والخطوط باللون الأبيض على المساحة ديال خط الأفق. غنوزع اللون الأبيض كتوزيع أخير بالنسبة لعملية إضاءة المنظر وألوان الإضاءة. لاحظوا الخط غنجيبو على مستوى خط الأفق باش يعطي كذلك للمنظر واحد الانعزال، ثم نوزع اللون الأبيض كإضاءة أخيرة للمنظر. بهذه الخطوات نكون ختمت المنظر ديال كيفية رسم الصحراء. كنتمنى من الله تكون هذه التقنيات سهلة بسيطة لأحبابي المبتدئين، ونكون استوفيت جميع الشروحات في هذا الدرس. وذكر ما تنساوش الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم لتشجيع هذا المحتوى التعليمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.